السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في درس جديد على مدرستكم الإلكترونية مدرسة تيوب. مدرسة تيوب بتقدم منهج المرحلة الابتدائية بشكل مجاني، وتقدم كل ما يهم الأسرة والطفل، وتقدم معلومات هامة لناشر الفيديوهات على اليوتيوب. إزاي النهاردة معانا وصفة سهلة وسريعة، إزاي إن إحنا لو احنا ما عندناش صينيه تيفال وعايزين نعمل اي كيك عندنا، ازاي ان احنا نعمل له نحول الصينيه بتاعتنا لصينيه تيفال او اقرب ما يكون للتيفال، والكيكه بتاعتنا ما تلزقش في الصينيه ونحصل على نتيجه قريبه من صينيه التيفال. الموضوع بسيط جدا وسهل. اول حاجه ان احنا بنجيب مقدار من السمنه وبندهنه كويس قوي بالفرشه في الصينيه، في اسفل الصينيه وفي الجوانب والحواف بتاعه الصينيه لحد الاخر. ودي مهم قوي ان احنا ما نهملش الحواف والاركان بتاعه الصينيه، ونتاكد ان احنا غلفنا الصينيه بالماده الدهنيه بتاعتنا كويس قوي. ويفضل ان هي تكون سمنه، والسمنه دي احنا عملناها مع بعض، فان شاء الله برضو هسيب لكم وصفه السمنه في نهايه الفيديو. طيب عشان تعرفوا ازاي نعمل السمنه في البيت بدون اي تكلفه. طيب بعد كده، بعد ما غلفنا الصينيه بتاعتنا بالسمنه كويس قوي بالفرشه، بنجيب حوالي معلقه كبيره او معلقتين من الدقيق، وبنحطهم في الصينيه، وبنبتدي ان احنا نحرك الصينيه. بنيجي بقى بناخد الصينيه عند الحوض علشان ما يحصلش اي، يعني لو في حاجه وقعت من الدقيق يبقى احنا كده عند الحوض مفيش مشكله، مطبخنا مش هيتوسخ. بنبتدي ان احنا نحرك الصينيه يمين وشمال وفوق وتحت، بحيث ان هيبتدي بقى ايه اللي هيحصل. هيبتدي ان الدقيق هيلزق على السمنه اللي احنا دهناها في كل حته في الصينيه. هيبتدي ان هو يلزق عليها. احنا بقى مطلوب ان احنا نبتدي نحرك الصينيه لحد ما الدقيق ده يلزق على جميع اجزاء الصينيه، بالقاع كله، بالجوانب، بالاركان، بالحواف الصينيه كلها. هنلاقي في الاخر ان الصينيه كلها بقى لونها ابيض، واكون انا كده عملت طبقه. الطبقه دي هتديني طبقه، يعني هتديني نتيجه قريبه من لو احنا عملنا الكيك بتاعنا في الصينيه التيفال، ومش هتلزق ان شاء الله معانا بشكل كبير غير لو احنا حطيناها على الالومنيا بشكل مباشر، فدي هتدينا نتيجه افضل ان شاء الله. بس اهم حاجه ان احنا ما نحطش دقيق كتير، يعني الدقيق هنا الغرض منه التغليف، مش عايزين يبقى فيه دقيق زياده ياثر على نتيجه الكيك بتاعنا اثناء عمليه التسويه. ارجو ان تكون الوصفه عجبتكم، ولو عجبتكم الوصفة اعملوا لنا لايك ليها عشان توصل لأكبر عدد ممكن من الناس، وشيرنج ليها على صفحاتكم على الفيسبوك، وسبسكرايب للقناة، وبعدين دوسوا على الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.